صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين، كصبحتوا لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم خارجين مع 3:30 وقال لك اسيدي بغا يمشيو حتى لافينيو كتبعد علينا بساعه وشحال وربع ساعه وربع نتاع الطريق، وخارجين مع 3:30 يعني غادي نوصلوا ل5 قريب 4:30 ل5 قل ربع الا وصلنا. عافاكم وخاصنا نرجعوا الروتو. والله الا باغيه نمشي لواحد البلاصه واحده اخرى، ما عرفت دابا كيقول لي واحد البال واش نمشي لا نمشيش، ما عرفتش حيت علاش شنو اللي شد هادشي كامل. انا تخيلوا البنات من الزوج وطلعت كندور ما نلبس ونقلع، نلبس ونقلع حتى حاجه ما بقات كتجيني. غلاضيت بزاف وحتى حاجه ما بقات كتجيني، تالمو تعصبت وبكيت وقلت صافي انا ما غنمشي حتى شي بلاصه صافي، وجلست حبست الارض. بغيت نمشي لايكيا صراحه باش نمشيو لديك لوموبل وداكشي. مشينا لايكيا نتاع مونبولي داك النهار كنت صورت لكم، واليوم غادي نمشيو نتاع افينيو. وكنت بغيت نمشي حتى لواحد المغازات نتاع كازا باراتا ولا ما نعرفت كتبيع جو بونس كازا باراتا كتبيع لي موبل هذاك الشيء كلاس، داكشي ترك وداكشي واعره مي ما عرفتش. هاي Hello. How are you today? I'm very good. انا نوريكم واحد الفناكه شرينا لهم شي لعيبات من شيئين، غنوريهم لكم. تواصل يمكن تكونوا شفتوا الفيديو نتاع شيئين قبل ولا مور ما عرفتش. المهم الا ما شفتوش لا مازال ما صورتوش، ولكن زعما واش هذا الفيديو غادي يتحط قبل هذاك ولا لا. حيد هودلهم على وجههم ونصور لهم، نصور لكم اسمو لابسه لهم زوين داكشي كيوت يا اختي. اليوم شرينا له غنق مسكين عمر ديالي تيتين، وعنده هنا زنطيط. اون فيت شريت لهم هادو في المشتى باش مابقاش ندير الكوبيرتات باسكو جاني ما غنبقى نحط كوبيرتا، هادو كيغطيو لهم بزيان فوالا. وهي شرينا لها لي كورن ولا لي كورن اون ليكورن. لا عمر ديالي شوف والطقيشات ما تحملش هاد شو كدير لا داك مع هادي البوني خوينزه يلا هادو هما اللعيبات تنوريهم لكم النيشان. المهم حنا نشدو الطريق الا بقينا شي طريق ما نعرف. المهم هانتوما معايا تمشيو معايا، الا مشينا لشي بلاصه هذيك هي ما مشيناش لشي بلاصه هانتوما معايا. سي بون Dans 200 mètres, continuez tout droit. هي مهم نتمنى تسمعوني مع البرد. مشينا لديك كازا باراتا اش راكي غاديه اوكي. مشينا لديك راه هنايا غاليه بزاف سي داك سلبناو الحياة. مي سي البرد يموت البرد الحياة. داك الفران اللي كنشريوه حنا تما في المارشي شحال كيدير في المارشي؟ 35. وهنا شحال كيدير؟ 69. المهم كازا باراتا فيها صوالح زينين مي بون الشارع هذا مي في تخوطه فات اسبوع فات صراحه. غادي نديهم باش نعمرو دوك اللي هم عندنا تما في الدار. من هما؟ دوك اللي شرينا من امازون. وي فيهم شوكولا؟ معرفتش يكون بلا شوكولا هادو. انغريديون اموند فوالا. كاين هنا لي غاتو ترك سبيسيال ترك. هنا كلشي ترك. كلشي ترك كامل حتى كاينين فرنسا. بحال هذا ترك وهذا
وي يعني لا مارك كوا ترك. كاين اللي هي المصاصات شتيهم هادو سي ديك كيف يقولوا شمالو هذا كاشير Tu vois? تويز كنجي تويز ça veut dire فيه شي حاجة لداخل كنجي تويز بس ça veut dire فيها شي حاجة فيها سي هادي ديك اللعبة سوسات ولا جو سي با شوفوا حيت راهي تلعب واش غادي تربح حيت كتلعب وكتخلي ولادها لهيه الي با ريسبونسابل حيت جبرت هذا بغات تدي هذا يلاه ديه انا نسولك وي الي افيك بليزير ولو برون افيك سا ولا نحطو هذا prends-le avec ça allez انت حيت لي سيكولا لا عارف allez on va goûter واخا je sais c'est pas très bon ça a pas l'air bon با بوكو Je suis كتقولي sûr. هزي بوكو كتقولي هزي راه ها بوكو كتقولي هزي هكاك باش نذوقوا شويه من الحياه المهم زدنا هاد البيتزات فيها 10 وكيلو ونص كفته كيلو ونص كفته وواحد لاباكيت نتاع صدر الدجاج واسمه هذا هذا كباب بغيتي تشري هذا خصني نقوتي كاع اي حاجه تركي جينا عندهم خصنا نقوتو كمان شحال كيدير 6 يورو 40 6 يورو فيه 12 ouais المهم الناس اللي بغاو يشريوه ممكن ندوقو ونرد عليكم واش زوين وي هذا ونزيدو باني فيها لا بوسون هادو اه وي جو كومبري باش ديري لا تارت فوالا سي سا لا مورينغ نو سي با سا سي با المورينغ سي ها سيتادير كيفاش يقولوا لا غرانيتور نو سي با لا غرانيتور المهم داك جينواز فوالا سي جينواز المهم قالت لي بغات توري لي واحد المناضه كيزيلاي كيزيلاي نو ماشي كيزيلاي كي سميتها انا وتسعين وتاع الرمان هادي ولا هادي ولا الليمون كاين تاع الفراز كاين بزاف كوا شوازي ما نقدرش نشوازي بيها قلت تيجي هو يختار شوازي نيمبورط هذه شوازي دلاع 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 انا ندير دلاع تقولي انت على البير تقولي تاع الشراب مي دلاع داك الشيء بان ابيض دلاع احمر وي بيض ça veut dire c'est juste le goût يمكن c'est un goût ouais c'est pas vraiment de l'air c'est peut-être le main en fait le main au goût de voilà voilà c'est de l'eau peut-être
اناناس. نديو هذا الرمان. وي جبته. allez الرمان سي بون اون يفا. وني عارف. بطينه. وي. فؤاد كيصايب لنا اضانا كباب، هذاك اللي شرينا البارح. وي هذيك تشيسكوفتا ولا ما عرفت تشيكوفتي ولا ما عرفت سميتها لا، هذيك اللي دايره بحال البيتزا ما زويناش، ما عجبتناش، كيناها البارح وشرينا منها 10. جو بونس طابله ما عرفتش زيد شويه باش نكونوا متاكدين. المهم دار هنا الكفته هذيك، المهم تشيكوفتي ولا لا هذه اضانا كباب، هذه اضانا كباب. اضانا كباب بون. نشوفوا لوغو ديالها هذه ونرد لكم الخبر واش فيها ما تتكل لا ولا ما تشريوش. فريمون واحد لوغو بيزار. وداك ايران صراحه ما قدرنا، انا ما قدرتش نشربو حتى هو، ما قدروش مالح سي واحد لوغو بيزار. هذا ايران، هذا الايران ديالهم اللي كيشربوا ما زوينش، انا ما عجبنيش نهائيا. فيه الملح، حليب مملح. نو On dirait le bin mais avec un goût très bizarre, très spécial. Le bin malh. Ouais, voilà, le bin malh, c'est vrai. Ouais, le bin malh, c'est vrai, ouais. Non, non, je suis pas... ماشي تركي انا كتكبو تما. لا. دارها اومليت. تلاقيت معكم هاد دابا باش نوريكم هاد لا ماشين اللي خديت من امازون على حساب الماكله نتاع لي زونفون ديالي، على حساب الماكله تاع الوليدات. الصراحه كانت كتبان كبير شويه مي فريمون ما تشد البلاصه، واصلا داكشي اللي كياكلوا فريمون كندير لهم نص بطاطا وما كيبغوش يكملوها، يعني بوغ لونستون كافيه، وحتى يكبروا زعما انهم يبداو ياكلوا معنا ماكله طبيعيه، يعني كنظن انها كافياهم زعما فهمتوا انها كبيره وكافيه انها تطحن لهم الخضره ديالهم وطيب لهم الخضره ديالهم. المهم هذيك كطيب وكطحن. كنت خديت وحده من اوركسترا، لكم خديت وحده من اوركسترا، مشينا داك النهار خديناها ب 130,000 تخيلوا 130 اورو. جيت للدار قلت فوت رحت نشوف في امازون شحال تكون دير خوتها خوت امها وباها كدير 74,000 وتخيلوا 65,000 نتاع الفرق، يعني زايدين في اوركسترا 65,000 على هذيك لاباغي اللي في امازون كدير 74,000. المهم كنت كندور لقيت هذه، لقيتها فريمون رخيصه، صافا ماشي رخيصه عاود رخيصه مي دايره 48,000 نقولوا 50,000 وبراتيك، يعني جاتني انها فريمون تحط فين ما بغيتي تمشي لشي بلاصه تسافري مثلا تقدري تاخديها ما تشدش البلاصه، ماشي بحال هذيك الاخرى كان فيها الكسكاس وفيها يعني بزاف نتاع لي زاكسيسوار. هذه خفيفه ظريفه عجبتني صراحه، وني دابا جبت الكتاب نتاعها حيت اول مره غادي نجربها وصلتني والبارح، دابا غادي نجرب فيها الماكله الوليدات نشوف كيفاش كتخدم وغادي نبارطاجي معكم. المهم اللي انتريسي بها اللي بغاها غادي نخلي لكم لو لين في باغ نخلي لكم لو لين في صندوق الوصف، الا بغيتوها خذوها حيت فريمون براتيك وصغيره فهمتوا. شوفوا اليد نتاعي فهمتوا ها، يعني ماشي كبيره بزاف واخا الكاميرا زعما ماشي كبيره، فريمون براتيك هكا، وكتحط هنايا وكتشد مزيان يعني ما كتزعزعش من بلاصه حتى كتقلعيها. المهم انا نجرب فيها الماكله ونرد عليكم نقول لكم واش زوينه بزاف ولا لا. المهم هانتوما معايا. المهم البنات كما شفتوا هنايا درت واحد خيزو شويه نتاع القرعه الحمراء وشويه نتاع بطاطا حلوه، هادشي اللي درت لهم هنايا، وراه تجيو بزاف راه ما غاديش ياكلوا لي هادشي مي بون هادشي اللي درت ماشي مشكل ناكلهم درك به هو العشيه عاود، ولكن نصحوني بزاف البنات قالوا لي ما ديريش في الكونجيلات في الثلاجه زعما حتى الغدا ولا شي حاجه ما ديريهاش، دوكو كنطيب مثلا الصباح ولا العشيه وصافي، وعاود غدا لي عاود نطيب لهم ان شاء الله. بالنسبه هنايا في هاد البلاصه في هاد الغار
غادي نديرو الماء، قال لك حتى توصل ديك ماكسيموم كتهز 180 مليلتر. بسم الله حتى نوصل ديك الماكس. بص هي كتبلعي على هاد القفاله نتاع الماء بحال هكا، وكطيب هاد الاخرى في الفابور، وهنا كتعاود تبلعي هادي. نشوف هادشي كيفاش كيدار. سي بون كوم سا جوست كوم سا. نو كتدخل هنا وهذا خصو يدخل هنا. نو قلبيه من الجهه الاخرى. المهم كما كتشوفوا بحال هكايا، وهنا غنديرو اوف اون وتمشيو هنايا حيت هاد الخضره كامله شفت في الكتاب انها خاصها 30 دقيقه 25 حتى 30 دقيقه نتاع الطياب. دوكو هذا كديروه هنا في 30 دقيقه صافي، وكتخليوها طيب في الفابور. المهم انا نجربها ونرد عليكم مي ابخي من بعد ندير لها الماء ونميكسيها. فوالا سي سا. وتميكسا غير بهادي. هادي ميكسور. فوالا كيف ما كتشوفوا راه خدامه مزيان. هادي دابا 15 دقيقه اللي درت لها. فوالا هسه راه كتفور، ومن بعد ندير لها الماء ونطحنها. فوالا بنات هي كملات 30 دقيقه ديالها، وحيت لها القفاله وبان ليا ان كلشي طايب. قصو بهذا شفتوا هي هادي هادي القرعه هي طايبه، بطاطا حلوه طايبه، غير جوج كيدخل فيه الموس يخرج طايب. المهم صاي كلشي طايب. دابا مفورين، انا نجي نكبلهم شويه ديال الماء وندير ميكسور ولا نجرب ندير ميكسور بلا ما ندير الماء. بيتيت هذا الماء اللي كاين هنا نشوف واش بقى هنا، بقى شي حاجه، بقى شويه ها نتوما كتشوفوا غير شويه الماء، يعني كلشي هذا فابور. يمكن ما غاديش نمشي بهذا الماء، يمكن خاصني ندير الماء. المهم غادي نجرب ما نديرش الماء اول حاجه، ومن بعد نشوف ندير الماء ونشوف كيفاش غادي يدير لي. غندير ميكسور صافي. كنت مسدوده مزيان ولا سي با سا واش بغداد. هذا بور ليام وهادي بور ليام. والله انا غادي تاكل خي زويه وبعدا راه خي زويه. فوالا ها هي لا سوب ديالهم. ديجا عطيت لبنتي تاكل حيت راها تبكي، وغادي نعطي حتى لولدي. سينو بلي سولني على هادو خديتهم من امازون، حتى هما الا بغيتوهم غنخلي لكم لو ليان ديالهم. فريمون عمليين بزاف ولا كاليتي ديالهم زوينه بزاف. المهم ها هما هادو هكا، وكتكتبي هنا تقدري ديري ستيكرز هنايا فوقاش طيبتيه، ولا تحطيه في كونجيلاتور. الناس اللي كيحطوا في كونجيلاتور يكتبوا فوقاش طيبوه باش يبقاو عاقلين. المهم فريمون ولا تكتبي شنو هادشي اللي راكي دايره هنايا. فريمون زوين بزاف. المهم كيكون فيها 6 بحال هكا، زوينه بزاف هذه. كتكون في امازون. نخليكم لو لين الا بغيتوه، غتلقاوه في صندوق الوصف.